ودي بقى بطلتنا ماما، بنت قصيرة كده وعندها شوية نمش حلوين. اتولدت في حارة من أفقر الحواري، وكانت مهووسة بتجميع الأعشاب لتصنيع الأدوية، وكانت شاطرة قوي، يعني من الآخر كده صيدلانية شاطرة قوي. وفي يوم طلب منها أبوها توصل شوية أدوية لبيت اسمه بيت جنزار، بس أبوها وقفها وقال لها تاخد بالها من نفسها، لأن في كلام منتشر عن ناس مجرمين بقوا من فترة بيخطفوا البنات. لكن ماما قالت له ما تقلقش عليا، أنا مش هتأخر. وبعد كده بتروح لبيت جنزار، ونشوف هناك ازاي الرجالة مهووسة بالنساء الجميلات، واللي بتشوف النساء هناك ازاي مهتمين بنفسهم. وطبعا ماما مش شاغلة بالها بالجمال إطلاقا، وكانت بتجرب شوية تجارب في غرفة من غرف بيت جنزار، وبنشوف إن إيديها اتصابت، وبتفكر في إنه لازم تغير الوصفة علشان تعالج إيديها. وفي اللحظة دي بتدخل واحدة من الفتيات اسمها بايرن، وبتقول لها انت ايدك اتدمرت جدا. بس فجأة تدخل عليها ست عجوزة وتزعق فيها وتقول لها يا ريت المرة دي ما تفجريش الصيدلية وانت بتعملي تجاربك. ماما أول ما بتشوف الست العجوزة بتتلبش منها، وساعتها سابت المكان ومشيت بسرعة، وهي بتقول الولية العجوزة دي كل ما تشوف وشي تقولي الكلمتين دول وتعكر مزاجي. وهي راجعة في الطريق بتدخل على الجنينة وتبدأ تلم شوية أعشاب، ولكن بيطلع عليها خطافين النساء، وبتنتقل بينا الأحداث لمكان جديد وهو قصر الملك. وفي نفس الوقت ده بتكون واحدة من زوجات الملك بتولد ولي العهد، وبنعرف إن الملك عنده زوجتين، واحدة جابت له ولد والتانية جابت له بنت. وبيمر بعدها 3 شهور، وبطلتنا ماو بتبقى مجرد خادمة في قصر الملك بعد ما اتخطفت، وبتلاحظ حواليها نساء جميلات، أما هي فمجرد بنت بنمش مفيش لجمالها أي قيمة، ولكن كانت شايفة إن حياتها كصيدلانية كانت بتسعدها جدا. إنما هي دلوقتي في قصر الملك كخادمة، وكانت شغالة في الجزء الخاص بتربية أبناء الملك، وكان ممنوع تماما دخول الرجال هناك ما عدا الملك والرجال أصحاب النفوذ العالية والمناصب. وبتقول يا جماعة أنا كنت شغالة صيدلانية قبل كده، ودلوقتي بقيت خادمة بمرتب بسيط جدا، ولكن اللي مصبرها إنها بتقبض قرشين. وبنعرف كمان إن في القصر ده الخادمات أغلبهم أميين، يعني لا بيعرفوا الكتابة ولا القراية. لو في خادمة قالت إنها متعلمة بتاخد أجر أعلى، ولكن اللي خطفوها ياخدوا مكاسب من وراها كده أكتر، وده هي ما كانتش عايزاه. وفجأة تيجي صاحبتها وتسألها على كلام مكتوب على ورقة ماما وتساعدها، والصاحبة بتشكرها وبتجري بسرعة. وبعدين بنشوفها وهي بتغسل الغسيل، وصاحبتها بتقول لها سمعتي آخر الأخبار؟ ده بيقولوا إن في واحد وسيم وقمر خالص وجاي القصر هنا، وكلنا متحمسين إننا نشوفه. لكن ماما بترد عليها وتقول لها كفاية تفاهات يا بنتي، كملي شغلك. فوقتها ما كانتش شايفة غير إن واحد جاي يقرفهم بجماله كل شوية زي اللي قبله. وبنشوف الوسيم جينشي اللي بيكون في أوضة مرات الملك علشان يطمن عليها، وكان كمان في دكتور بيكشف على ابنها اللي تعبان جدا. حتى الدكتور مش عارف الولد ده ماله، ومفيش أي حد قادر يعالجه. ولما راح لجيوكو الزوجة التانية للملك، كمان بنتها الصغيرة وبقت مريضة جدا بنفس مرض الطفل التاني. ومن هنا بتنتشر الشائعات في القصر إن الطفل صاحب ال3 شهور والطفلة صاحبة ال6 شهور هي حالة مرض شديدة جدا. ونشوف اللي على الله حكايتها دي بتقول لماما تكونش دي لعنة وأصابت ولاد الملك، كل عيال الملك صحتهم بتسوء وبيموتوا، ولا الدكتور قدر يلاقي السبب. وساعتها ماما مش فاهمة صاحبتها بتتكلم عن ايه، وهي قالت لها هو انت على طول عايشة في مية الأناناس كده؟ بص يا ست، الملك ده قبل كده خلف 3 أطفال وماتوا، وتقريبا هيحصل كده مع ولاده الاتنين علشان تعبانين جدا. وصاحبة ماما وتبقى مقتنعة تماما إنها لعنة، وإن الملك شكله مش مكتوب له يجيب أولاد. وبتقول لها أنا سمعت إن الملك بيحب جيوكو إكس عن ريفا، ممكن يكون النساء بيغيروا من بعض. فماما وتسألها إيه الأعراض اللي عندهم، ردت صاحبتها وقالت صداع ووجع في البطن وغثيان. وماما تبدأ تفكر ممكن يكون مرض وراثي، وبعد تفكير طويل في الموضوع ده قالت هو أنا هوجع دماغي ليه، خليني أخلص اللي ورايا وخلاص. لكن فجأة سمعت صوت خناقة، وبنشوف إن ريفا بتضرب جيوكو بالقلم واتهمتها إنها لعنت ابنها علشان عندها ولد وهي لأ، وقالت لها هو عشان انتي خلفتي بنت بقى عايزة تلعني ابني وتخليه يموت؟ ده انتي يومك اسود النهاردة. بس الأميرة جيوكو تقول لها أنا مستحيل أعمل كده. كمان قالت لها هو انتي عبيطة ولا ايه يا ولية؟ وبعدين هو انتي عامية؟ ما أنا بنتي كمان تعبانة بنفس تعب ابنك. وهنا الخناقة دي وصلت أخبارها لجينشن،
وقام بسرعة علشان يفض الليلة دي. وهنا بتيجي ماما مستغربة جدا من الدكتور وتقول هو في ايه، هو عبيط بقاله زمن مع العيال ومش عارف يعالجهم. وبعدين بدأت تفكر في العلاج اللي لازم يتعمل، وقالت أنا محتاجة حاجات أجيبها ومحتاجة أعمل شوية تجارب. وفي اللحظة دي كان واقف جينشن ويسمعها وهي بتقول كده، وكان متفاجئ ويحس بإحساس غريب ناحيتها. وبعد ما بتكتشف سر مرض الأطفال بتكتب رسالة على حتة من ملابسها وبتربطها بزهرة كده تلاقي كمان عند بلكونة الملكة ريفا. بس بغباء كده ريفا بترمي الزهرة وابنها بيموت. وبيعدي شهر وكل الناس بتكون حزينة جدا من لحظة وفاة الطفل، وبتمر الأحداث والأميرة جيوكو توصلها رسالة ماوماو. وفي ليلة بيروح جينشن للملكة جيوكو بعد ما طلبته وقالت له بص الزهرة دي أنا كنت جايلك علشان تشوف حل لبنتي، ولكن لقيتها مرمية ومكتوب في الغصن بتاعها إن البودرة فيها سم ما ينفعش الطفل ياخده لأن الجسم مش هيستحمله. أنا بقى عايزاك تعرف لي مين اللي كتب كده. وجينشن لما سمع ده قال لها أعتقد الدكتور مش هو اللي عمل كده. قالت له يا جدع انت كده جبت التايهة يعني، ما هو اكيد مش هو لانه اساسا معرفش يشخص الاطفال لما فقد الامل. وهنا جينشي دخل في حيرة يا ترى مين اللي كتبها، لحد ما جت في باله ماما قال للملكة سيبيلي بقى الحكاية دي وانا هجيب لك مين اللي كتبها. واول شخص بيجي في باله انها اللي بعتت الرسالة هي البنت اللي شافها وقت الخناقة ماو. وفعلا بعدها بيتم استدعاء شوية خدام لمكتب المستشار جينشي، ومامو طبعا بتكون من ضمنهم. وهو بيبدأ يرحب بكل البنات والبنات كلهم طبعا مبهورين بيه. هو بيطلع ورقة ويكتب فيها البنت صاحبة النمش، وهي أول ما بتقرا ده بتصدق لأنه عارفها، وبيطلب من الكل كمان يرجع لأماكنهم مرة تانية. وهنا بتيجي لحظة إدراك لبطلتنا إن كل الخدام دول مش بيعرفوا يقرأوا أصلا، علشان كده مشوا وهي الوحيدة اللي بتعرف تقرأ ووقفت مكانها. وبكده قدر يخدعها ويكشف إن هي اللي كتبت الرسالة لأنها الوحيدة اللي متعلمة. أما بطلتنا بقى فحاولت تهرب بسرعة وتعمل إنها كده معرفتش تقرأ هي كمان، ولكن اتقفشت ومسكها من كتفها وقال لها رايحة على فين يا وزة. وماما تبان إنها مش طايقاه وتقول له ما تحطش إيدك عليا أنت عبيط ولا إيه. وبعد كده بيدخلوا والملكة أول ما بتشوفها بتشكرها لأنها سبب نصيحتها الطبية. بنتها بقت بخير وماما حاولت تنكر ده عشان عايزة تعيش في هدوء وخلاص، ولكن جينشي قال لها وده كلام مش انتي اللي عملتي كده. أولا الرسالة مكتوبة على قطعة من لبس الخدم وانتي قطعتي حتة من لبسك ومفيش غيرك هنا متعلم في الخدم، فاحكي لنا بقى انتي قدرتي تعرفي سبب المرض ازاي. وهنا أدركت إن مفيش مفر خلاص، فترد وتقول إن البودرة دي فيها سم وفي بنات كتير بيستعملوها من غير ما يعرفوا إن أعراضها الجانبية ممكن تقتل. أنا اتولدت في مدينة هانا وكانت الستات اللي بتستخدم البياض بيتسموا ويموتوا بعد فترة، وكان بيظهر عليهم كمان نفس الأعراض بتاعتكم فكده. فجيوكو قالت لها وأنا اللي كنت فاكرة إن البياض ده حاجة حلوة. وفي اللحظة دي الأميرة جيوكو تقرر ترقي ماما من مجرد خادمة لمساعدة شخصية ليها. دي اللحظة اللي اتقلبت فيها حياة ماما. وبنروح بعدها للجنود الملكيين وبنشوفهم هما بيتسمموا من القتل وبيموتوا وبيحصل حالة من الفوضى بسبب ده، وكانوا عايزين يعالجوا الجنود اللي اتسممت دي بسرعة. والأخبار دي بتوصل لجينشي عن طريق المساعد بتاعه اللي عرفه إن القرويين هما اللي عملوا القتل. قال له اديني وقت علشان أشوف الموضوع ده. نرجع لماما نشوفها وهي بتجهز وبتنظف نفسها علشان خلاص رايحة تعيش مع الأميرة جيوكو. وأول ما تطلع من بيتها تلاقي المستشار جينشي واقف والبنات حواليه، وماما تستغرب جدا وتقوله انت عاوز ايه بالظبط. وقتها جينشي بيفكر انه لازم يستغل ماما في ان يستغل مهاراتها الصيدلانية دي شوية، وان كمان يعرف يغريها بجماله طول الوقت علشان تطيعه وتسمع كلامه. لكن ماما أول ما يحط إيده عليها جسمها يقشعر وتتقفل منه وتقوله يا عم بقولك إيه وسع كده وتجري بسرعة بعيد. وفعلا أول ما توصل بيت الأميرة الخدم كلهم وحتى جيوكو يرحبوا بيها، ورئيسة الخدم تبدأ تعرفها على البيت وعلى الناس اللي شغالين. لكن لما تحاول تساعد في الشغل الخدم يرفضوا ووقفوها وقالوا لها لا ده انتي ترتاحي خالص في اوضتك واحنا اللي هنعمل كل حاجة، كفاية ان هيبقى عندك شغل مميز هنا. وبدأ يبصوا لها كمان نظرات شفقة وهي ما كانتش فاهمة مالهم البنات الهبلة دي وشغل ايه اللي مميز وايه كمان برضو نظرات الشفقة دي. مامو تستغرب وترجع اوضتها والخدم بيتكلموا ويقولوا شغلانة مامو دي أصعب شغلانة في المملكة كلها.
كلها، وعلشان كده هم حاسين إنها غلبانة، ومامو تقعد في أوضتها زهقانة ومش لاقية حاجة تعملها لحد ما يتم استدعائها من الأميرة جيوكو وجينشي. دعوا ماوماو إن هي تشوف الأكل بتاع الملكة إذا كان مسموم أو لأ، وتاكل منه كمان قبلها، علشان قبل كده الملكة وهي حامل حد حطلها السم مرتين في الأكل. وهنا بطلتنا أدركت إن البنات كانوا بيشفقوا عليها، علشان كده علشان تعتبر هي جاية هنا علشان تضحي بروحها علشان تحمي الملكة من أي سموم محتملة. ولكن الأمر ده كان سهل جدا على ماومو، وقدرت كمان تميز من الريحة والشكل إن مفيش أي سم موجود، لأنها خبرة في ده من وقت ما كانت بتصنع الأدوية، وأكلت من الأطباق كمان علشان تثبت ده. وكانت مبسوطة جدا من شغلانتها الجديدة علشان الأكل الحلو اللي بتاكله ده. ونكتشف إن مامو أصلا عندها مناعة قوية جدا ضد السم من كتر ما كانت بتجرب حاجات خطيرة وهي صغيرة. بعدها تروح لرئيسة الخدم وتقول لها أنا كنت عايشة مع والدي، بس المجرمين خطفوني وجابوني هنا وهم بياخدوا جزء كبير من مرتبي. رئيسة الخدم تسكت شوية وبعدين تقوم مدية ماومو إبريق غالي وبيقع منها، وتقول لها كده كسرتيه لازم تدفعي تمنه، وبما إن مرتبك ما يغطيش تمنه فأنا هاخد النسبة اللي كانوا بياخدوها المجرمين وهقبض مرتبك أنا. مامو قالت لها ما يهمكيش سيبي من مرتبي، بس قلبها كان طيب وادت لها إشارة كده المفروض إن هي تقبض بيها المرتب من غير ما يتخصم منه. وماما هنا بتبقى مبسوطة جدا وشكرتها. لكن فجأة بيجي استدعاء من المستشار جينشي اللي داخل مبتسم وشكل روش جدا، بس ماما أول ما بتشوفه بتتقفل منه، وجينشي بيستغرب ويقول في نفسه هو ليه ضحكتي مش جايبة معاها. وبعد كده بيبدأ يشرح لها اللي حصل مع جيش المملكة، ويقول لها الجنود اتسمموا من الأكل وبدأوا يحسوا بدوخة وغثيان، والجنود على طول اتهموا الطباخين. فسألته ماما على طول هما جابوا الأكل ده منين، فيرد جينشي دلوقتي هما في البراري. ماما وتسأله كمان طب الشوك والمعالق معاهم، فيرد لأ هما اللي بيصنعوهم في الغابة. وفجأة ماما بتكتشف حاجة مهمة وتقوله المكان اللي فيه الجنود مليان أزهار البريندا، والأزهار دي بتطلع سم قوي جدا لما بتتحرق، والجنود بيحرقوها علشان الدفء، وكمان بيستخدموا الخشب بتاعها في الأكل. الكلام بيقنع جينشي جدا وبيطلب من ماومو تصنع أدوية في المختبر. وماومو أول ما بتسمع كلمة صناعة أدوية وشها بينور وبتقوله لو جبتلي الأدوات اللي عايزاها هعملك اللي انت عاوزه. وبعدها جينشي يرجع لمكتبه ومستغرب من ماومو جدا علشان هي الوحيدة اللي ما بتقعش بغرامه من أول نظرة، وأغلب البنات بتتجنن عليه بمجرد ما تشوفه. وده خلى جينشي يقول أنا مش هسكت لحد ما أخلي ماومو تقع في دباديبي. وتاني يوم على طول بيجي الحارس جوشن ويقابل ماومو ويقول لها أنا هاخدك النهاردة على المختبر بتاعك. والدكتور اللي كان شغال هناك قاعد يحكي في ماومو ويحس إن ملوش أي لازمة لأن ماومو أصلا أشطر منه وخدت مكانه. ماومو وصلت والمكان كبير جدا وفيه كل حاجة هي بتحبها، بس فجأة بتلاقي جينشي واقف وراها وتقول في نفسها هو الأمور ده كل شوية يطلع لي، هو الواد ده عايز إيه؟ وجينشي يطلب منها ويقول لها اصنعي لي شوية فيتامينات تخليني أمور شوية كمان. وطبعا مامو ما تصدق ده حرفيا حلم حياتها تشتغل في المختبر وتخلط وتفكك، وبيقول لها أي حاجة عايزة تستخدميها هنا فأنتي مسموح لك بده. وهي أول ما شافت المكان كانت مذهولة ومبسوطة جدا وقعدت جوه تحط المكونات على بعض اللي هتعمل بيها الفيتامينات اللي طالبها جينشي. وبعد كده بدأت في صنعها وعملت الفيتامينات على هيئة حبوب، لما فاض منها كميات عملتها على شكل كيك وسابته يبرد. وبعد كده خرجت وفي طريقها شافت أعشاب مفيدة وفرحت بيها جدا. طبعا قعدت تجمعها لحد ما نسيت نفسها ورجعت لقيت البنات يفكروه كيك لذيذ وأكلوا اللي هي عملته. وبعد كده بتدي جينشي الحبوب اللي عملتها والملكة بتطلب إن هي تاخد منها للملك، والكل كان مبسوط بمهارات ماومو. تيجي رئيسة الخدم وتزعق لها لكن ماومو بسرعة تكمل تصنيع الأدوية وتسلمها لجينشي. وساعتها الأميرة جيوكو تتأكد إن ماومو بنت يعتمد عليها وإنها تستحق الثقة. وفجأة يظهر جينشي ويقف ورا ماومو ويمسك شعرها ويقرب منها ويشكرها على إنها صنعت الأدوية
وبالليل أحد الخدم بتشوف شبح الأميرة ريفا لابس أبيض ومرعب جدا واقف قدامها، ودي ليها قصة كبيرة جدا هنعرفها مع بعض ونشوف إن عدى الوقت بسرعة. وفي ليلة سودة الدنيا كانت ضلمة كحل، واحدة من الوصفات شافت شبح، والله شبح لابس أبيض وشكله مرعب. ومش بس كده، دي حكاية كبيرة جدا وهنعرفها سوا بعدين. نرجع بقى لجينشي، كان بيكلم واحدة من الأميرات في القصر وبلغها إن الإمبراطور قرر يجوزها لجندي من جنوده، والخبر كان بالنسبة لها صدمة العمر. خرجت من الأوضة وهي غاضبة جدا ومش مصدقة إن أميرة تتجوز جندي عادي كده. استنى بس، دي قصتنا دي فيها مفاجآت جامدة قوي هنشوفها مع بعض قدام. في الناحية التانية وصفات جيوكو كانوا قاعدين مع بعض وبيتفقوا إن هما لازم يفضلوا مركزين علشان يحموا جيوكو من أي خطر، خصوصا بعد ما اتسممت قبل كده، وكانوا حاسين بالأمان أكتر بوجود ماومو اللي أثبتت إنها ذكية وموهوبة فعلا. في اللحظة دي ماومو كانت في المطبخ بتحضر دواء لعلاج البرد، وفجأة دخلت عليها واحدة من الخادمات. البنت دي كانت دايما حاسة بشفقة ناحيتها، فدخلت تطمن عليها وسألتها إذا هي محتاجة حاجة، وفضلت تحكي معاها وقالت لها بصي يا مامو، الناس في القصر بتقول إن المكان ده مسكون. مامو استغربت جدا وسألتها يعني إيه مسكون؟ قالت لها نفسي الاقيكي عارفه حاجه في القصر ده، انا مش عارفه انت ازاي عايشه معانا. المهم قالت لها بيقولوا ان في شبح بنت بيظهر كل ليله بترقص لوحدها في الضلمه وبشكل يخوف. ماما ساعتها حاولت تهدي نفسها وقالت لها بصي، انا اللي اعرفه ان القصر ده ليه 4 بوابات وكلهم معمل لهم حراسه مش طبيعيه، وفي خندق حوالين القصر، يعني مين هيهرب من هنا؟ لكن اللي صدقوا الشائعه قالوا ان في واحده فعلا هربت ولقوا جثتها بعد كده. ماما ساعتها اتنرفزت وقالت انتوا ناس مجانين ولا ايه؟ انا عن نفسي مش مصدقه الكلام ده خالص. ماما وقتها كانت متضايقه من كل الكلام اللي بيتقال حوالين الشبح، وقالت بكل ثقه يا جماعه بقى مفيش حاجه اسمها اشباح، الحكايه كلها مجرد اشاعات وهري، واكيد في تفسير منطقي لكل حاجه. وبعدها راحت على دكتور القصر علشان توريه الدواء الجديد اللي جهزته بنفسها. وهنا لاحظت حاجه غريبه جدا، الدكتور ده اللي كان في الاول مش طايق يشوف خلقتها فجاه بقى بيعملها بمنتهى اللطف، بيضحك ويهزر معاها ويقول لها اتفضلي بسكوت وشاي. وهي قعدت تفكر ايه ده، وقلبه اتغير لما شاف اني شاطره ولا ايه الحكايه. بس فجاه دخل جينشي، قالت مش هنخلص بقى. واول ما شافها بدا يسبل لها كعادته، وهي بقى مش طايقه حتى تشوفه، كل شويه يطلع لها من تحت الارض وهي مش فاهمه هو مرهوش غيرها ولا ايه. بقت تفكر هو الواد ده كبير لدرجه انه ماسك الخدمات، ولا ده ممكن يكون خادم عند الامبراطور نفسه. بس في الاخر قالت له بحده طب خلاص ما تلفش في الدور، قولي ايه اللي جابك. وطبعا هو مبسوط انها بتزعق له، عنده ميول غريب كده بيحب الزعيق والتهزيق. وقال لها فجأة سمعتي عن قصة الشبح؟ وهي ببرود ردت ما تهمنيش بصراحة ولا فارقة معايا، ده شوية كلام فاضي. لكن أول ما قرب منها وقال لها طب مرض السرمنة تعرفي له علاج؟ عينيها لمعت، أي حاجة ليها علاقة بالطب بتخليها تتحمس. وقالت له بحماس طبعا، بس المرض ده مش علاج ودواء، ده مرض نفسي غالبا بيبقى وراه ضغط أو صدمة، بس هو ولا فارق معاه المرض، كل اللي شاغل دماغه إنها بتعامله وحش وده بيخليه مبسوط أكتر. وهي قاعدة بتبصله كده وتفكر هو الواد ده عنده خال مجنون ولا ده الطبيعي بتاعه. المهم بالليل جاو مساعد جينشي أخدها وقال لها تعالي أوريكي الشبح بنفسك. لما وصلوا المفاجأة كانت صدمة، الشبح طلع الأميرة فيوم نفسها، الأميرة اللي المفروض هتتجوز جندي عادي. تاني يوم راحت مامو للدكتور وسألته عنها، فرد عليها وقال بص هي أميرة على الورق، بس عمليا كانت راقصة والإمبراطور كان بيحب يتفرج على رقصها، بس في مرة وقعت قدام الأمير ومن وقتها بطل يشوفها أو يهتم بيها. مامو بدأت تربط الخيوط وقالت استنى كده، مرض السرمنة اللي قالوا عليه غالبا سببه إن قلبها اتلخبط من الصدمة لما عرفت إنها تتجوز جندي مش أمير، بس برضو حاسة إن دي مش القصة كلها. فبدأت تراقب في يوم من بعيد ولاحظت إن شكلها وهي بترقص بالليل بيكون مختلف خالص، وشبهتها بزهرة نادرة بتبقى بيضة الصبح ولونها وردي بالليل. وقالت في حاجة غلط، البنت دي كل ساعة بحال. رجعت لصاحبتها وبدأت تجمع معلومات أكتر، وفعلا بدأت الصورة توضح قدامها. بعدها راحت للملكة جيوكو وقالت لها بكل جدية بصي، مرض السرمنة ده بيخلي الإنسان يتحرك ويتصرف وهو نايم بس بيبان كأنه صاحي. كنت أعرف واحدة فاتنة جمالها بيخطف وكانوا هيبيعوها لواحد عجوز يتجوزها، فلما عرفت كده بدأت
تتصرف بجنون علشان محدش يشتريها. لما اتأكدت إنهم مش هيبيعوها بطلت التصرفات دي ورجعت طبيعية. الملكة هنا بدأت تشك يا ترى فيو بتعمل كده برضه، بتمثل إنها مريضة علشان تهرب من الجوازة دي. بعدها استأذنت ومشيت. الأيام عدت وفي قرار طلع بمنع فيو من إنها تخرج من أوضتها بالليل لحد ما يجي يوم الجواز اللي فيه هيسلموها للجندي. لكن في الفترة دي الملكة لاحظت إن مامو بقت غريبة شوية، كأنها عارفة حاجة ومخبياها. ولما جه يوم الجواز والكل كان بيجهز فيو علشان يسلموها، الملكة قالت لماوماو مش هتحكيلي؟ قولي الحقيقة ومش هزعل منك. ماوماو سكتت لحظة وبعدين قالت هقولك على سر كبير. فاكرة البنت اللي حكيتلك عنها زمان اللي مثلت إنها عندها صرمنة عشان محدش يشتريها؟ هي نفسها عملت نفس الحركة تاني، بس المرة دي مش عشان تهرب من جوازة، دي عاملة كده علشان في واحد معين عايزاه هو اللي يشتريها ويتجوزها. فكانت فيو لازم تتصرف، تعمل أي حاجة تبين بيها إن فيها عيب علشان تبعد عن الإمبراطور. وده فعلا اللي عملته. فاكرين الجندي اللي بيقولوا إنه هيتجوزها؟ أهو ده بالذات اللي طلبها بالاسم. ليه؟ علشان كانوا متربيين سوا وهم صغيرين، وكان في حب قديم بينهم، حب من اللي بيعيش سنين. بس لما الإمبراطور جابها القصر وكان ناوي يتجوزها لو عجبته، فيو ما كانش ينفع تقول لأ. فقررت تعمل نفسها مريضة، تمثل إنها عندها صرمنة وتخليه يزهق منها ويبعد عنها. في نفس الوقت الجندي كان بيكافح وبيحارب ويتوجع في كل معركة علشان يبقى في مركز يسمح له يطلب فيو بنفسه بإرادته مش هدية من حد. وفعلا لما جت اللحظة طلبها، والإمبراطور اللي كان خلاص صرف نظر عنها بسبب مرضها ما منعش. وبعد كل ده فيو كان لازم تبين قدام الناس إنها رافضة الجندي علشان التمثيل يبقى مظبوط. بس لحظة ما شافته وشها نور إضاءة حب بجد، وأخيرا اتجوزوا بعد كل الألم والانتظار والتخطيط. وطبعا مامو قالت للملكة بس بالله عليك ما تقوليش للإمبراطور، عشان لو عرف هيرفض الجوازة فورا وهيضرب لهم فرقة تفتيش تخربها. الملكة بصت عليهم هما بيبصوا لبعض وكأنهم آخر روميو وجولييت على الأرض. بس نكمل الحكاية. في يوم دخل الإمبراطور على الملكة جيوكو وقال لها أنا عايز أطلب طلب من الصيدلانية اللي بقت شهرتها في العالي دي، يا ترى هو عايز منها إيه؟ هنشوف دلوقتي. وتاني يوم ماومو راحت لقصر الملكة ريفا اللي كانت مريضة جدا. كانت جايبة لها أكل بسيط، أكل مرضى وشوية أعشاب كويسة. أول ما الوصفات شافوها قامت واحدة منهم قالت لها بعصبية إيه ده؟ وانتي فاكرة الملكة تاكل الحاجات الغلبانة دي؟ يلا من هنا، دي آخر مرة نشوف وشك هنا، إحنا اللي نأكل الملكة مش واحدة زي. وطردوها. بس ماومو ما كانتش جاية من دماغها، ده أمر إمبراطوري صريح. الإمبراطور بنفسه قال لها وهي قاعدة بتاكل مع جيوكو عايزك تهتمي بريفا وتعالجيها. طبعا ماما ما تقدرش ترفض أمره وإلا هيعمل منها بطاطس محمرة. فسمعت الكلام ورغم إنها عارفة إن الوصفات بيكرهوها لأنها كانت خادمة الملكة جيوكو، راحوا افتكروها إنها جاية تأذي الملكة ريفا. وبعد الإهانة اللي شافتها مامو كانت قاعدة بتاكل وبتحكي لصاحبتها وحكت لها إن ريفا حياتها خطيرة ولو جرالها حاجة الإمبراطور هيمسكها من رقبتها. لكن المشكلة إن الوصفات التلاتة العقارب مش مخلينها حتى تقرب. وسألتها هو مسحوق البياض لسه بيدخل القصر؟ لو نسينا أفكركم، مسحوق البياض ده اللي مات بسببه ابن الملكة ريفا وهي كمان كانت هتموت منه. بعد كل اللي حصل صاحبة مامو قالت لها إن مسحوق البياض اتمنع تماما من القصر والإمبراطور بنفسه بطل يجيبه خالص. مامو اطمنت وقالت خلاص تركز في مهمتها، وقامت راحت على المطبخ وبدأت تجهز نظام غذائي مناسب للملكة ريفا. بس كل ما تقرب تعمل حاجة الوصفات يقفولها ويطردوها من المكان. الإهانة دي كانت يومية. لكن في يوم شافتهم بيقدموا للملكة أكل تقيل جدا ما ينفعش خالص لمريضة مش في وعيها. وبالفعل أول ما الملكة بلعت لقمة فضلت تكح وتتعب وكانت هتموت. طبعا كالعادة الوصفات هجموا على مامو وقالوا لها انتي السبب، وجودك هو اللي معكر الجو، وطردوها تاني. مامو حست انها خلاص هتنفجر لو الملكة ماتت هي اللي هتتحاسب، بس برضه مش عارفة تتصرف ازاي. وهنا دخل جينشي كان بيراقب الموقف من بعيد، ولما شاف اللي بيحصل قرر يساعدها. تاني يوم مامو حضرت نفس الأطباق ورايحة بيهم للملكة وهي ماشية بتفكر وتقول هدخل ازاي بقى من العقارب دي، أكيد هيطردوني زي كل مرة. وفجأة بقى جينشي دخل بثقة قدام الوصفات اللي قلبهم بيخبط من وسامته وقرب من مامو وكأنهم بيحبوا بعض. هو أصلا مش بيمثل، هو معجب بيها فعلا. بس ما علينا، الوصفات كانوا هيموتوا من
الغيظ ازاي البنت القصيرة دي يبقى جينشي هيموت عليها كده. جينشي بقى ايه ضحك ابتسامة قاتلة وبص لهم وقال لهم ممكن تسيبوها تشوف الملكة، ده امر الامبراطور برضو ولا ايه؟ الوصفات سابوها تدخل. مومو كانت حاسة انهم هيولعوا منها بس دخلت الأوضة وبدأت تطعم الملكة بنفسها. وقتها لاحظت حاجة غريبة، وش الملكة عليه مسحوق البياض. قربت منها بهدوء وسألت الوصفات مين اللي حط للملكة المسحوق ده؟ الوصفة الغبية قالت بكل ثقة أنا، علشان حاسة إنها جميلة وده شغلنا كوصفات. قامت مامو بصت لها بغضب وخبطتها كف محترم على وشها وقالت لها الجه ده هو اللي جايبنا لورا، لو بتحبيها فعلا كنتي خفتي عليها بدل ما تحطي لها سم على وشها. ومسكتها من شعرها وجرتها وفتحت علبة المسحوق وكبته كله على وش الوصفة وقالت لها اتفضلي، هتبقى جميلة قوي دلوقتي، بشرة صفرا وعينين بايظة وجسم عاجز زي الملكة بالظبط. كل الوصفات كانوا واقفين مصدومين ومامو كملت وهي في حالة غضب المسحوق ده اللي قتل ابن الملكة قدام عينيها وانتي بكل بجاحة بتحطه لها. الوصفة فضلت تعيط وتنهار ومامو صرخت فيهم آخر مرة يحصل كده نضفوا الأرض فورا. وطبعا الكل نفذ كلامها بالحرف من غير نفس وجينشي كان واقف بيتفرج وقال لها مش عارف ايه دول خادمات آخر زمن. قالت له وهي متنرفزة اسكت انت كمان. ومن بعدها بدأت مامو تهتم بالملكة كويس قوي، تأكلها أكل خفيف وصحي، فتحت الشبابيك عشان تهوي المكان، نظفتها وغيرت لها، عملت كل حاجة بضمير. أما الوصفة الغبية اتحبست هي واللي كان بيهرب لها المسحوق ده في السر. الوقت مر ومامو لسه شغالة ومخلصة. وفي يوم وهي بتنشر الغسيل جينشي جه وشافها وقال لها وانت دايما كده مشغولة، وكان معاه أكل بتحبه فادها لها كهدية. مامو أول ما شافته قالت له مش تقول كده من الصبح جوعتني. وبعدها شفناها قاعدة مع الملكة ريفا اللي بدأت تفوق وتسألها ليه ما سبتنيش أموت وخلاص. مامو قالت لنفسها أسيبك تموتي وتجيبيلي مصيبة يا ست انتي؟ بقولك ايه، لو كنتي عايزة تموتي كنت منعتي الأكل وخلصتينا. وساعتها الملكة افتكرت ابنها الطفل اللي مات. وأصل مرت الأيام ومامو فضلت تهتم بيها أكتر وأكتر لحد ما الملكة اتحسنت جدا لدرجة إنها بدأت تمشي لوحدها. ومامو لاحظت حاجة، الملكة مش مغرورة ولا متكبرة زي ما كانت فاكرة، دي ست عندها كبرياء بس لكن جواها حنية كبيرة جدا. وفي يوم مامو راحت تستأذن الملكة وقالت لها أنا كده خلصت مهمتي، الوصفات عرفوا نظامك الغذائي وحضرتك بقيتي أحسن، فدلوقتي أرجع للملكة جيوكو. وهنا الملكة قالت لها أنا ما سمعتش كلامك في الوقت اللي كنت محتاجاه وخسرت ابني بسبب كده، ودلوقتي اللي بقت في قلب الإمبراطور هي جيوكو مش أنا. ساعتها مامو قالت لها بصي يا روحي، الورد ليه أشكال كتير وكل وردة ليها ريحتها وسحرها، بس ريفا ما اقتنعتش وأصرت تقول جيوكو أحلى مني، عينيها ملونة وشعرها ناعم وجذاب، أنا مش كده خالص. قالت لها وهي مبتسمة مش مصدقة كلامها انتي بتقولي ايه؟ انتي فاكرة انك عادية؟ ده انتي عندك حاجات تخلي أي حد يقع في حبك، بس انتي اللي ناسية نفسك. اسمعي بقى، أنا هديك شوية نصايح يخلي الإمبراطور يلف حواليكي ويكون زي الخاتم في صباعك. وعدت الأيام ورجعت للملكة جيوكو القصر تاني وكان الكل مستنيها وكأنهم بيستقبلوا ملكة. وجينشي كان واقف بيبصلها بنظرات كلها انبهار لأنها فعلا خلصت المهمة اللي الإمبراطور كلفها بيها بكل شجاعة ومسؤولية. ومع مرور الوقت بدأت مشاعر الإمبراطور ترجع لريفا. وفي ليلة كانت ضلمة جدا شفنا مجموعة رجالة بيولعوا نار ضخمة وبيرموا فيها خشب كتير، وفي وسط الضلمة كان في راجل قاعد لوحده وإيده كانت متغطية بحاجة مريبة. كان الراجل واقف في الضلمة وإيده كلها مليانة دم ووشه مرعوب لدرجة مش طبيعية وبيقول دي طلعت لعنة حقيقية، بس يا ترى مين الراجل ده؟ وبعدها بنشوف جينشي وهو بيتدرب مع راجل اسمه باسين، والراجل ده قوي جدا لكن واضح ان جينشي قوته خارقة. مش بس كده، ده كمان نينجا من الاخر. بعد التدريب جينشي سأل مساعده اخبار ماومو ايه؟ رد عليه المساعد مالك يا عم، شكلك مش في حالتك خالص، كل شوية بتسرح وبتسأل عليها. جينشي حاول يغير الموضوع عشان ما كانش عارف يرد وفضل ساكت. وبينما بطلتنا كانت في الغابة بتجمع اعشاب فجأة لقت
لك نوع نادر من الفطر اللي الناس بتاكله كتير في منطقتهم. كانت فرحانة جدا لأنها لقيته، بس كانت عارفة كويس إن لو حد عرف إنها أخدته هتبقى جريمة كبيرة. بس بالرغم من كده أخدته بسرية وكانت ناوية تطبخه، لكن قررت الأول تدي واحدة من صحباتها جزء منه وكمان أكل تاني من الوصفات اللي اتعلمتها عشان تساعد الملكة ريف تتغدى كويس. وبعدين راحت للدكتور بتاعهم علشان تطبخ الفطر معاه، والموضوع كله إن لو حد مسكها هتكون مش وحدها في المصيبة. يعني باختصار الدكتور يشاركها في الجريمة دي، والدكتور كان فرحان جدا لأنها بتشاركه الحكاية. وهم قاعدين بياكلوا الفطر بسعادة فجأة دخل عليهم الراجل اللي إيده كلها حمرا من الدم، وقال لهم إن هو كمان مصاب باللعنة دي، وطلب منهم يساعدوه يداوي نفسه. وراهم إيه اللي كان في إيده وهو بيرتعش من الخوف. ريفا قالت له ده طفح جلدي غريب، بس هنحط لك مرهم الأول وبعدها تحكي لي القصة. وبشكل مثير الراجل قال لها بصي أنا كنت لوحدي بالليل مولع نار، وفجأة لقيت شوية خشب عليه حاجة زي الميك اب كده، ما اهتمتش ووضعتهم في النار، وفجأة النار اتلونت ودي اللي عملتني في ايدي كده. ماما ردت عليه طب خد بالك وشوف اللون اللي هعمله قدامك دلوقتي هل ظهر لك قبل كده. بدأت تحط حاجات مختلفة على النار وكل مرة تطلع بلون مختلف، والراجل اتفاجئ جدا وقال ازاي بتعملي كده وايدي هتبقى كويسة ولا لا طمنيني. ردت عليه في مواد بتغير لون النار عادي، بس انت الموضوع معاك اكبر شوية، لازم نتابع مع بعض. من الصبح والدكتور مش سايبنا، عامل دراما كده وبيتكلم كتير، بس في الاخر قال المواد اللي شبه الميك اب اللي على الالواح الخشبية دي هي اللي لونت النار، وايدك دي جات لها حساسية لما لمستها، عشان كده خد المرهم اللي عملتهولك وهتتحسن ان شاء الله. فجأة سمعوا صوت حد بيسقف، طلع جينشي هو اللي بيسقف. مامو كانت زعلانة وبصت له كده وقالت له ايه اللي جابك هنا، محتاجة علاج تاني ولا ايه؟ رد عليها جينشي وهو بيضحك ارجوكي ما تفهمنيش غلط، مش كل مرة ابقى عايزك عشان شغل بس، عيب عليكي. بصراحة قال لها انا عايزك فعلا في كلمتين بس. ودلوقتي لما وصلوا للسكن بتاعه عرض عليها شوية مواد وقال لها تعرفي تقوليلي المواد دي بتطلع كام لون في النار؟ قالت له مستحيل اعرف، بس اكيد كل واحد بتطلع لون مختلف. لما خلص كلامه عن الشغل قالت له انا همشي دلوقتي. رد بسرعة لا استني على الاقل نشرب شاي سوا. قالت له وهي بتهزر خلاص نسيب الشغل وناخد الشاي مع بعض. وبعدها جاء ومر عليهم وكان بيتأكد مين من الجنود اتعرض لحساسية بسبب المواد دي. بطلتنا كانت متحيرة ليه جينشي مهتم بالمواد دي كده، بس زي العادة قالت لنفسها ما تتعبش دماغها بحاجة ملهاش لازمة. لما رجعت سكن الملكة جيوكو ادوها لبس مخصوص لحفل الحديقة اللي هيعمله الامبراطور، عشان الوصفات كلهم بيلبسوا شبه بعض في الحفل. تعالى بقى نعرف الطقوس بتاعة الحفل ده. الامبراطور بيعمله مرتين في السنة وبيجمع فيه أجمل الملكات ويختار منهم واحدة أو اتنين علشان يخلف منهم، وبيكون هو وأهم رجالة وأوسمهم موجودين. وفي الحفل ده في 4 ملكات مرشحين، 2 منهم احنا عارفينهم جيوكو وريفا، والاتنين التانيين جداد علينا اسمائهم ريشو وديو. في الحفل اللي فات ريفا وجيوكو ما شاركوش لأنهم لسه كانوا في فترة بعد الولادة، بس المرة دي راجعين عشان يكونوا مرشحين. مامو سألت طب وانا هعمل ايه في الحفلة دي؟ ردوا عليها هيجي أوسم رجال في الحفل عايزينك تبقى تبتسمي لهم وتكوني ست لطيفة. أما مامو أول ما فكرت في جينشي تعصبت لأنها مش بتحبه، أما بقية الوصفات كانوا متحمسين، كل واحد عايز يثبت إن ملكته هي الأفضل وإن هما كمان أحسن وصفات. بعدها شفنا واحدة من الوصفات بتقول لمامو طبعا مش هتطلعي الحفلة وشك كده، لازم شوية ميك اب وشغل بنات وكده، سيبيلي الموضوع ده أنا هظبطك. مامو وافقت على طول وقالت لهم قشطة، ورجعت على المطبخ على طول وعملت لهم أكل يدفي الجسم قبل الحفلة علشان الجو كان برد خالص، وصنعت كمان لبس يدفي بتلبسها تحت اللبس عشان تحمي نفسها من البرد. ولما الوصفة شافت القماشات دي طلبت منها تعمل باقي الوصفات كمان، وطبعا الموضوع انتشر والخدم بقى يطلبوا منها كمان، وجينشي بقى اللي مش بيضيع فرصة طلب هو كمان، وسهرت الليل كله وهما بيصنعوا القماشات دي. وفي الوقت ده بلغوا جينشي ان الجنود اللي بعتهم تعرضوا لطفح جلدي بسبب المواد دي. جينشي كان قلقان طول الوقت، ملقاش حد من الجنود عنده حساسية زي ما هو خايف، قال لنفسه غريب الموضوع ده، بس اهم حاجة ان بكرة في الحفل ما يحصلش حاجة. وجاء اليوم المنتظر والملكة من الصبح جاهزة على الاخر، لابسة فستانها، مكياجها معمول على اصوله، وشعرها متنسق زي النجوم، والوصفات حواليها مش بيعملوا حاجة غير انهم بيتغزلوا في جمالها. ريفا كانت فرحانة بالمديح ده وقامت طلعت صندوق الذهب بتاعها ووزعت
وزعت على كل وصيفة حاجة من ذهبها، ومامو خدت سلسلة قوية جدا شكلها كان شيك قوي. بعدها البنات وقفوا حوالين مامو، يا بنتي جه الوقت نحطلك فيه الميك اب، لكن مامو كانت رافضة جامد. مسكوها بالعافية وهي بتقاوم وهما بيحشوا لها الميك اب علشان يحطوا ميك اب جديد. اكتشفوا ان مامو اصلا حاطة ميك اب قبل كده علشان توحش نفسها، والمفاجأة ان هي اصلا ما عندهاش نمش خالص. الموضوع ده صدم الكل. بعد شوية الملكات طلعوا للحفلة ومامو مع وصفتها، وجينشي رحب بالملكات وقال لجاو عارف ان الحفل ده بيحصل كل شوية والامبراطور اصلا بيحب جيوكو جامد، وقال على فكرة هو عامل ان تقيل وكده بس هو فعلا بيحب جيوكو. وجينشي بعدها راح مسك ايد الملكة جيوكو وبدأ يتغزل فيها وقال لها ايه الحلاوة دي يا جدعان. في نفس الوقت مامو كانت بتعتني بطفلة الملكة، وبعد ما خلص جينشي غزله في الملكة شاف مامو وقال لها مش معقول انتي ماما انتي عاملة ميك اب ولا ايه؟ حلاوتك دي منين؟ مامو ردت لا ده انا اصلا شايلة الميك اب. جينشي استغرب وقال لها طب النمش اللي كان في وشك راح فين؟ قالت له اتشال لما شلت الميك اب. جينشي بارتباك وقال لها بقولك ايه انت هتجننيني انا مش فاهم حاجة. بس في الاخر قالت له بص عشان ما تتعبنيش كتير انا اصلا ما كانش عندي نمش وكنت بعمله بنفسي بالميك اب، يعني كل مرة بتشوفني كنت عاملاه بنفسي. جينشي باستغراب وقال طب ليه عملتي كده؟ ردت عليه يا معلم انا مش من باريس، احنا هنا النسوان بيتخطفوا لما يكونوا حلوين، عشان احمي نفسي من الخطف كنت بعمل كده، بس مع الاسف اتخطفت برضه مش ذنبي اني حلوة بقى اعمل ايه؟ جينشي بحزن قال لها انا اسف على اللي حصل لك، الخاطفين دول لازم يتعاقبوا وانا اسف على اللي حسيتيه. في اللحظة دي مامو قالت له ايوه هم غلطانين بس انت زعلان ليه؟ دي مش غلطتك خلاص. بس جينشي ما كانش قادر يسيب الموضوع كده، استمر يعتذر ويعبر عن اسفه على اللي حصل لها، وفجأة حط دبوس شعر من شعره في شعرها وسابها ومشي. مامو كانت ماسكة الدبوس ومش فاهمة هو بيعمل ايه وليه بيديها الدبوس ده. الوصفات اتجمعوا حواليها وبدأ يحسدوها على الجمال والكرم ده، وقالوا ازاي القمر ده يديكي دبوس؟ مامو ردت انا بصراحة مش عايزة حاجة من ده كله، لكن الملكة جيوكو اخدت الدبوس منها وحطته في شعرها وهي بتضحك وقالت لها من النهاردة انتي مش وصفتي بس دي بقت حاجة تميزك. مامو كانت هتموت من الجمال بس ما كانتش فاهمة المعنى الحقيقي للكلام ده. وبعدين بدأت الحفلة والجو كان برد قوي. فجأة كده مامو سمعت دوشة وصريخ جاي من بعيد، راحت تبص لقيت صاحبتها والوصفات بتوعها بيتخانقوا مع وصفات الملكة ريفا، والوصفات التانيين واقفين بيتنمروا وبيقولوا كلام سخيف زي هو ازاي ملكة يبقى شكل وصفاتها كده، المفروض يبقوا جمال ويشدوا النظر علشان يليقوا بيها. وطبعا الكلام ده كله كان بيقصدوا بيه البنات اللي مع مامو ومحدش منهم رد، بس مامو كانت واقفة بتتابع من بعيد لحد ما واحدة منهم فتحت بقها وقالت كلمة جرحت الكل عمركم ما هتتقبلوا طول ما معاكم البنت دي، البنت اللي فيها ننش وما فيهاش اي حاجة تدل انها جميلة اصلا. ساعتها مامو فهمت ان هما مش واخدين بالهم ان دي هي نفسها، بس بعد ما النمش اختفى وشكلها اتغير وبقت احلى قامت بصت لهم بصة كده. البنات اول ما شافوها عرفتهم الحقيقة قاموا جريوا على طول خافوا منها. صفات اللي مع مامو جم حواليها وقالوا لها بصي ما تزعليش من كلامهم انتي جميلة جدا وهم مش شايفين اللي احنا شايفينه. ضحكت كده وقالت لهم انا ازعل من كائنات ملهاش اي قيمة، خلونا نركز في اللي جاي اهم. وبعدين كملت القماش اللي بيستخدموه ده لازم يتغير مش نافع خالص. البنات اتأثروا جدا وقالوا لها ده انتي حياتك صعبة وبتشتغلي ليل ونهار ممكن تموتي في اي لحظة وبرضه بتفكري فينا، والله انتي تستاهلي واحد زي جينشي يهتم بيكي. ردت عليهم وهي بتهزر خلاص بقى سيبونا من نكد وتعالوا ناكل انا جعانة. وقعدوا ياكلوا سوا. في اللحظة دي عينها وقعت على وصفات الملكة التانيين كانوا بيموتوا من البرد، راحت تجيب لهم حاجة يدفوا نفسهم بيها، لكن أول ما قربت خافوا منها وجريوا. فراحت لصاحباتها وقالت لهم ادوا البنات دول شوية من القماش اللي عملته شكلهم هيقعوا من البرد. ولسه كانت هتكمل كلامها وفجأة لاحظت حد بيقرب منها ويدي واحدة من البنات دبوس شعر شيك كده، فاستغربت وسألت وده معناه ايه بقى؟ ردت عليها وقالت لها ده معناه انهم هيختاروا العمال الموهوبين علشان يشتغلوا في حديقة الزهور. بعدين بصت لها نظرة كده وقالت لها بس في الحقيقة ليه معنى أعمق بكتير من كده. ماما بصراحة ما فهمتش هي تقصد ايه بالظبط ولا حتى اهتمت تعرف، كانت مركزة في الحفلة أكتر. بس المفاجأة بقى لما جه واحد من رجالة الحفلة وقفوها وقام مديها هو في ايده كذا دبوس، يعني واضح كده ان هو بيوزعهم بالعافية علشان الوصفات ما يزعلوش مثلا ان محدش اختارهم. ماما خدت
خافت منه الدبوس وقالت في سرها ماشي، ولسه بتحاول تفهم ايه الموضوع لقيت واحدة من وصفات صاحبتها بتتفزلك عليها كده وراحت مدياها هي كمان دبوس. ماما وقفت ولفت عينيها وقالت يا ايه الحفلة دي، كل شوية حد يجي يرميلي دبوس ويمشي. ساعتها البنات قالوا لها بصي الملكة جيوكو مش هتكون مبسوطة قوي بالهزار ده، وبعدين انت هتعملي ايه بكل الدبابيس دي؟ قالت لهم ولا هلبس ولا واحد فيهم، اهدوا شوية بقى خلونا نعيش. وبدأت الحفلة بجد، والوصفات اللي بيدوقوا الأكل قبل الملكات طلعوا علشان يطمنوا إنه مفيش حاجة غريبة في الأكل. طبعا مامو كانت بتمثل الملكة جيوكو فكان لازم تاكل قدام الكل، وأول ما شافت الأكل عرفت إن الطبق اللي اتحط قدامها هو الأكل المفضل عند الإمبراطور نفسه، بس المشكلة إن جيوكو مش بتحبه. فقالت في نفسها يبقى غالبا اللي جه ريشو اللي كانت قاعدة قدام طبق سمك وشكلها مش مطمن خالص، كانت بتاكل وهي متوترة وباين عليها إنها مش عايزة تمد إيديها عليه، بس طبعا ما قدرتش ترفض قدام الإمبراطور. ووراها كانت قاعدة الملكة ديو وكانت بتضحك الضحكة اللي بتخوف دي، الضحكة اللي تحس وراها مصيبة جاية وهي عارفة كويس ومبسوطة باللي بيحصل. وفي نفس اللحظة كان في جندي واقف من بعيد وأصحابه بيشاوروا له كده بخفة بص يا عم على البنت اللي قاعدة مكان الملكة، شايف دي بتاكل الأكل الأول قبل ما الملكة تلمسه. الواد بصلهم كده وقال بس أول ما عينه وقعت على مامو هنا الدنيا اتشقلبت، حس فجأة إن قلبه وقع وكل حاجة حواليه سكتت، وشاف قد إيه هي جميلة بشكل مش وبتقلب في الأطباق كأنها في مطعم. ولما خلصت قالت فجأة كده بكل هدوء على فكرة الأكل اللي أنا أكلته ده فيه سم. اللي حصل وقامت تجري بسرعة علشان تلحق تطلع السم اللي دخل جسمها. الدوشة كبرت أكتر لما الوزير قرر يدوق بنفسه عشان يتأكد، وأول ما بلع اللقمة وقع على الأرض الناس اتفزعت أكتر وبقت فوضى حقيقية. الجندي اللي كان باصص لها من شوية أول ما شاف اللي حصل قلبه وقع أكتر، جري عليها وهو مرعوب وقال لها أنا لازم أخدك لمستشفى فورا. بس مامو ردت بمنتهى البرود يا عم أنا كويسة، كل اللي حصل شوية غثيان طلعت بيهم السم وراه. وقال لها انت دماغك فيها ايه بالظبط؟ الوزير وقع بعدك وانتهى وانت مفيش حاجة فيكي. ضحكت كده وقالت له استنى بس أنا عاملة مادة مخصوصة بتقلب المعدة وبتخلي الجسم يطلع السم بسرعة الصاروخ. وراحت مطلعة له إزازة صغيرة من جيبها وقالت له دي هي الحل. وهما ماشيين مامو فجأة لاحظت حاجة غريبة، في دبوس جديد ظهر في شعرها. ساعتها فهمت إن الموضوع مش بس للخدم والوصفات، ده باين كده إن الدبابيس دي ليها رمز معين كأنها علامة أو رسالة من حد. وبقت في دماغها تساؤل يا ترى معنى الدبوس ده إيه ومين اللي حطه. وللحظة كده قلبها خفق وهي بتفكر في جينشي، حاسة إن في حاجة حلوة في الشخص ده، حاجة مش قادرة توصفها بس بتحسها. وبعدين جينشي خد على مستشفى القصر بنفسه وكان مهتم جدا بيها، ودي فيها أدوية بالقوة دي. حست إنها رجعت للحياة تاني مبسوطة إنها بخير. وبعد ما خفت تماما جينشي قال لها دلوقتي جه وقت الجد، لازم نعرف مين اللي حاول يسمي الملكة جيوكو. قالت له أنا عايزاك تجيب لي شخص معين، وده بسيط ده بس الوظيفة هنا محتاجة تكلمك شوية. ومامو كانت مش طايقة تتأخر لحظة، قالت لهم بسرعة يلا بينا على الشغل. وفجأة مسكت ايدك ايه بس أنا مش فاهم حاجة. مامو ردت عليه وقالت له بص في ناس عندها حساسية من أكل معين، أنا مثلا عندي حساسية من الحنطة السوداء واللي للأسف كانت متقدمة في الحفل. بصلها باستغراب وقال لها وانت رايحة تاكلي خبز كمان؟ نفس الأعراض دي حصلت مع الملكة. ففهمت على طول إن عندها حساسية من السم. ريشو قالت لها وازاي عرفتي كل ده؟ مامو ابتسمت أنا عارفة كل حاجة. مامو بدأت تشرح بصي واضح جدا إن طبق الخل اللي اتقدم في الحفل اتعمل بطريقة مختلفة عن كل مرة، دي حاجة باينة كده. طبقك اتبدل بالغلط مع طبق الملكة جيوكو مش كده؟ مش انتي كان عندك سمك؟ ريشو قالت لها فعلا. مامو ردت عليها وهي مش سايبالها أي فرصة تتنفس خدي بالك بقى من اللي هقولهولك عشان المرة الجاية ممكن تموتي. مش كل مرة تحسي إن الإمبراطور بيحب أكلة معينة تقومي أكلها انتي كمان. لو عندك حساسية من حاجة ما تاكليش وخلاص، مش لازم تثبتي إنك بتحبيه بأكلك. لو جالك ضيق تنفس بسبب حساسية ممكن تموتي وساعتها الجوازة مش هتنفعك بحاجة. وبعدين بصت لوصيفتها اللي كانت بتدوق الأكل قبلها وقالت لها بمنتهى الرزالة أنا كاتبالك شوية تعليمات تعمليهم لو الملكة بتاعتك بالغلط أكلت حاجة عندها منها حساسية. أهم حاجة ابعدوا عن أي أكل يسبب لها حساسية وركزي معاها كويس، لأنها لو دخلت في مرحلة خطر حتى دكتور القصر مش هيعرف يعمل لها حاجة، ساعتها هتودعوها.
لها. ومامو خلاص كانت انت عارفة ان مفيش حد بيكلمني كده غيرك. مامو قالت له انا رايحة دلوقتي للملكة جيوكو عشان ابلغها باللي حصل. رد عليها بسرعة وقال لها استني بس فهميني الاول، انت ليه استدعيتي الوصيفة اللي كانت بتدوق الاكل قبل الملكة ريشو؟ قالت له ببساطة عشان افهمها المفروض تعمل ايه المرة الجاية وتحمي الملكة بتاعتها. هو بصلها كده ومش مستوعب اللي بيحصل وقال لها يعني معنى كده ان الخدم هم اللي ارتكبوا الغلطة دي؟ ردت عليه بنفس النبرة المعتادة بتاعتها معرفش والله، انا هنا مجرد وصيفة. جينشي اتعصب شوية وقال لها نفسي مرة تجاوبيني على سؤال بوضوح علشان انتي فاهمة كل حاجة وسكت. انا حاسس ان اللي كان مستهدف في الحفلة دي كانت الملكة ريشو صح؟ قالت له وهي بتتنهد يعني تقريبا، وسابته ومشيت. كانت مرهقة وتعبانة جدا من اليوم الطويل ده. اما جاو فراح لجينشي وسأله هو ممكن اللي حصل في الحفلة يبقى ليه علاقة بموضوع الألواح الخشبية اللي حصلت للجيش اللي بعده ناس كتير جالها طفح جلدي؟ جينشي كان واقف حيران ومش عارف يربط الخيوط ببعض، بس واضح انه عايز يكتشف مين المجرم اللي ورا كل البلاوي دي. وفي صباح يوم جديد مامو بتصحى من نومها وهي كانت بتحلم بأبوها، وصحيت وهي حاسة بوحشة جامدة جدا. كانت مشتاقاله قوي. فكرت ان الوصفات كانوا مريحينها لفترة بعد حادثة التسمم، بس هي حاسة كده فجأة انها مش متعودة على شكلها من غير نمش، وحست كأنها واحدة تانية خالص. وقامت رجعت النمش على وشها تاني زي ما كان، وبعدها خرجت على الملكة عشان تشوف لو محتاجة منها حاجة. الملكة أول ما شافتها استغربت وقالت لها ايه ده انتي ليه قايمة من السرير؟ المفروض ترتاحي شوية. بس مامو قالت لها انا حاسة اني بقيت تمام، مش عايزة افضل قاعدة، لازم ارجع اعيش حياتي عادي. الملكة بصت لها كده بتركيز وبعدها لاحظت حاجة، انتي رجعتي النمش على وشك ليه كده؟ مامو قالت بصراحة ما كنتش مرتاحة غير لما بيبقى على وشي، بحس دي صورتي الحقيقية. الملكة ابتسمت وقالت برافو عليكي، وعلى فكرة ان انا كمان بكون مرتاحة اكتر لما بشوفك كده. لا وكمان طول الحفلة الناس ما بطلوش كلام عنك، كلهم عايزين يتعرفوا عليكي وناس عايزة تخرج معاكي. بصراحة صدعوني خصوصا انك مش بتحب اللمة دي. بعدها كملت كلامها وقالت على فكرة في جندي جه بدري امبارح، انا بعته يروق على الزرع شوية، بس انت ناوية تعملي ايه بالظبط؟ مامو وقتها افتكرت الجندي ده اللي كان عامل فيها نجم النجوم واللي بنات كتير شايفاه فتى احلامهم، وضحكت شوية وبعدين ردت على الملكة بكل بساطة انا مش طالبة غير اوضة رسم ابقى اقعد فيها براحتي، ده كل اللي عايزاه. وبعد كده بنشوف جاو وهو جايب لها الطبق اللي كان فيه السم اللي اكلت منه امبارح، اللي بعته جينشي مخصوص عشان يحققوا في اللي حصل ويكتشفوا مين ورا السم. اول لما مامو شافت الطبق اتنفضت وقالت له ده النوع اللي بيبوظ الاطباق الفضة، السم ده بياكلها واحدة واحدة، انت ازاي ماسكه كده بايدك؟ رد عليها جاو وقال استني انا ملمستوش كده على طول، غمست فيه معلقة في الاول علشان اتاكد من قوته. لما اتاكدت ان السم فعلا خطر لفيته بقماشة تقيلة ومحكمة. مامو بدأت تفكر بتركيز كويس انك عملت كده عشان نعرف بقى مين صاحب المصيبة دي. جابت مامو قطنة كده ناعمة مسحوق ابيض غريب شوية وابتدت ترش منه حوالين الطبق اللي فيه السم. جاو كان واقف جنبها مستغرب وبيسأل ايه اللي بتعمليه ده؟ مامو ردت عليه وهي مركزة بص يا سيدي، وانا بشتغل في الصيدلية كنت بشوف حاجات زي كده، المسحوق ده بيظهر اثار الصوابع اللي مسك الحاجة وبنقدر نعرف مين لمس ايه. فعلا بدأت اثار بيضة كده تبان حوالين الطبق. جاو بص بدهشة وسألها يعني الاثار دي ممكن تورينا مين اللي مسك الطبق؟ ماو ابتسمت بالظبط كده، حجم البصمات ومكانها ممكن يخلوني اعرف عدد الناس اللي لمسوا الطبق وكمان ازاي انتقل من ايد لايد. وقعدت تفكر شوية وفجأة لمعت في دماغها لما افتكرت ارتباك الوصيفة بتاعت ريشو وقت الحفل، وقالت لجاو انا بخمن ان 4 اشخاص مسكوا الطبق ده، واحد قدمه وواحد نقله وواحد داقه والرابع هو اللي دس السم. والمريب في الموضوع ان الشخص الرابع ده لمس حافة الطبق مش الجزء اللي بتقدم منه الاكل، ده اللي خلاني اشك فيه. جاو سألها بس استني لو الكلام ده صح ازاي ظهرت بصمات اللي داقت الاكل؟ مش المفروض انها بتدوق من غير ما تلمسه؟ مامو قالت له الوصيفة دي كان واضح انها متعمدة تضايق ملكتها فبدلت الاطباق علشان تضغط عليها بس من غير ما تعرف ان هي كده انقذتها، علشان الطبق اللي بدلته كان فيه السم وهي عارفة ان الملكة ريشو مش بتاكل السمك فافتكرت انها كده بتضايقها، بس اللي حصل انها فعلا حمتها من السم. وبكده مامو كانت بتربط الخيوط ببعضها وبتوصل للحقيقة خطوة بخطوة. وفجأة جاو قال لها ازاي يعني في وصيفة
بتتنمر على الملكة بتاعتها؟ ازاي ده؟ طب اشرحي لي اكتر. قامت هي ردت عليه: اللي هقوله لك ده كله اجتهادات مني، يعني تحليل كده على قدي ومش اكيد. فاكر الفستان اللي ريشو كانت لابساه يوم الحفلة؟ قال لها: ايوه كان لونه بينك كده صح؟ قالت له: طيب بقى لو كنت واخد بالك الملكة جيوكو كانت لابسة فستان احمر، فده معناه ان الاتنين الوانهم شبه بعض جدا، ودي كارثة في القصر كده ممنوع، لان ما ينفعش ملكتين يلبسوا لبس لونه شبه بعض خصوصا في مناسبة كبيرة زي دي. الوصفات بقى اللي هم المفروض يساعدوا الملكات في اختيار لبسهم دورهم انهم يتأكدوا ان مفيش حد هيغلط الغلطة دي، وكمان لازم هم نفسهم يلبسوا نفس لون الملكة بتاعتهم. بس لو كنت واخد بالك وصفات الملكة ريشو كانوا لابسين ابيض مش وردي زيها، فده خلى شكل ريشو في الحفلة باهت جدا، كأنها داخلة لوحدها ومش متنسقة مع فريقها، ودي حاجة بتخلي الملكة تبان انها مهملة. وانا يومها شفت بعيني وصفات الملكة ديو وهم بيزعقوا لوصفات ريشو، وكانوا بيقولوا لهم ازاي تفوتوا حاجة زي كده، دي حاجة أساسية جوه القصر. في عداءات بين الملكات، بس الوصفات دول أكتر ناس الملكة بتثق فيهم لأنهم اللي بيجهزوا لها كل حاجة. واللي حصل يومها خلى الملكة ريشو تحس إنها اتطعنت في ظهرها، كانت متأكدة إنهم مش ممكن يخونوها، وعلشان كده صدقتهم ولبست الفستان اللي شكله شبه فستان جيوكو. يعني باختصار كده الوصفات بتوع ريشو كانوا بيستهزئوا بيها عمدا، وهي ما كانتش عندها فكرة خالص إنهم بيعملوا كده، كانت فاكرة إنهم بيقدموها عادي. والأسوأ غير اللبس حتى الأكل لعبوا فيه، عارفين إن ريشو عندها حساسية من السمك، قاموا بدلوا لها الطبق بأكلة فيها سمك بس علشان يضايقوها. بس اللي هما ما يعرفوش إن الطبق اللي اتبدل أصلا كان فيه سم، يعني من غير ما يقصدوا وهم بيحاولوا يأذوها أنقذوها، بس برضه نيتهم كانت وحشة قوي. يعني الحقد مالي قلوبهم ومفيش ولا ذرة ولاء للملكة اللي المفروض بيخدموها. جاو كان مستغرب ومش مصدق وقال لها: بس ليه كده؟ ليه يعملوا فيها كده؟ قالت له: ريشي يا سيدي كانت مرات الامبراطور اللي فات وهي عندها 9 سنين، وبعد ما مات قامت رشحت نفسها تتجوز ابنه، يعني من الاخر كده كانت مرات الاب وبعدين عايزه تبقى مرات الابن. الدنيا قامت ما عادتش وقتها والناس مسكتوش، فضلوا يرموها بكلام وسمعة مش حلوة. بس هي من ناحيتها لما جوزها مات كانت مقتنعة من صغرها ان الست لما تتجوز حياتها كلها لازم تبقى لجوزها وبس، فالموضوع مش بسيط زي ما الناس شايفينه، ليه ابعاد تانية. وبصراحة بقى انا شايفة ان البصمة اللي كانت على طرف الطبق هي المفتاح لكل حاجة. اللي حط السم اكيد كان لازم يمسك طرف الطبق من فوق، ده ممنوع تماما جوه القصر، لكن القوانين هناك صارمة، والوصفات والخدم بيمسكوا الاطباق من تحت بس علشان ما يلمسوش مكان اكل الملكة. فالبصمة دي بنسبة كبيرة بتاعة الجاني الحقيقي اللي دس السم الملكة ريشو. هنا جاو بصلها وقال: طب ممكن اسألك سؤال؟ ليه انت بالذات شكيتي في الوصيفة اللي كانت بتدوق الاكل قبل ما يتقدم؟ قالت له: ريشو جات لي امبارح، جت تتكلم معايا وقالت لي: بصي ما تقلقيش، انا بس عندي فضول اعرف شوية حاجات، بس اوعدك مش هقول لجينشي اي حاجة. قلت لها بصراحة وبكل وضوح: بصي هي البنت دي حقيقي كسرت قلبي، حياة الوصفات صعبة جدا خصوصا اللي بيذوقوا الاكل قبل ما يوصل للملكات، عشان لو في سم ولا حاجة هما اللي بيروحوا في الرجلين. وهي ضحكت كده وقلت لنفسي: البنت اساسا عايشة في ضغط وهم لوحدها، مش معقول اكون انا كمان سبب في حياتها تتدمر اكتر. فحذرتها بكلمتين وخلاص، شفت الخوف في عينيها، انا واثقة انها مش هتفكر تعمل كده تاني ابدا. لما جاو سمع القصة وفهم كل اللي حصل قال لها: خلاص سيبي الموضوع انا هظبطه بطريقتي. اما بخصوص اللي عملته الوصيفة هو اختراع حكاية كده على السريع علشان يقنع بيها اي حد يسأل، وفعلا راح قال لجينشي كل حاجة. بس جينشي كان طالع عينه بصراحة، من امبارح هو مش عارف يريح دماغه لحظة، بيدور على اي دليل او تفسير للي حصل، منامش ولا حتى غير هدومه من وقتها. جاو شاف وقال له: خلي بالك من نفسك، وبعدين ناسي انك سايب الدبوس في شعرك لحد دلوقتي، بس كويس ان الدبوس كان مستخبي كويس جوه شعره، والا كان الكل عرف على طول هو مين بالظبط. تفتكروا جينشي ده ممكن يطلع مين وايه حقيقته؟ هنشوفها دلوقتي مع بعض. المهم جاو اخد الدبوس من جينشي بحذر كده، بصله وقال له: انت لازم تتعامل مع الدبوس ده بحنية، لانه مش اي حد ينفع يشيله. الدبوس ده مش لاي حد، بس اللي ليهم مكانة خاصة هما اللي يقدروا يبقوا معاهم دبوس زي ده. فجينشي بقى بعد ما جاو قال له الكلام التقيل ده عن الدبوس رد عليه كده وقال له: يا عم كفاية صداع بقى. ومجرد ما جاو خرج من المكتب، جينشي بعد الارهاق ده كله قال لنفسه: خلاص من النهارده الشغل الجد
العرض بدأ. وفي الوقت ده مامو راحت لصاحبتها شيا وقعدوا مع بعض وجابت لها أكل من بتاع حفلة امبارح، وشيا خدت الأكل وسألتها كده فجأة قوليلي قدرتي تحصلي على دبابيس شعر امبارح من الحفلة؟ مامو قالت لها أيوة معايا كده شوية دبابيس. وهنا عين شيا لمعت وابتسمت وقالت لها يا بنت الايه، انتي مش واخدة بالك ان الدبابيس دي هي طريقك للهروب من القصر؟ أخيرا هتعرفي تخرجي. مامو كانت مصدومة ووقفت كده وقالت ايه ده، استني بس اشرحيلي يعني ايه الدبابيس دي، انا مش فاهمة حاجة. وشيا اللي بتحب الرغي اصلا كانت مبسوطة انها تحكي لها حاجة مهمة وقالت لها بحماس بصي يا ست، جوه القصر ده البنات اللي زينا ممنوع يقابلوا اي راجل بره القصر، لكن الرجال اللي جوه القصر دول ممكن يخرجوا مع واحدة مننا بس بإذن خاص. وده بقى السبب اللي خلى الدبابيس تتوزع في الحفلة دي، مش مجرد مشابك شعر والسلام. انا سمعت ان كل دبوس منهم ممكن تستخدميه علشان تطلبي اذن بالخروج من القصر، وده طبعا على حسب مين اللي اداهولك. الكلام ده دخل دماغ مامو فمشيت بسرعة وهي بتفكر في كل حاجة. انا دلوقتي معايا 4 دبابيس، في 2 منهم رجالة اداهولي، بس انا مش عايزة اخرج مع جينشي، نفسي اخرج مع الجندي اللي اداني الدبوس، ارحم منه بكتير. في الوقت ده الكاميرا بتتنقل للجندي بيهاكو اللي كان هو اصلا الراجل اللي ادى المامو الدبوس وكان بيتمرن وقتها. فجاله واحد من العساكر واداله رسالة. بيهاكو كان مستغرب جدا وبان على وشه التعجب وهو بيقول لنفسه هي فعلا اخدت موضوع الدبوس ده بجد؟ ده انا كنت موزعه عشوائي وقتها، ما كنتش ناوي اخرج مع حد اصلا. في اللحظة دي بيهاكو وقف يفكر هو انا ليه ارفض ان واحدة تطلب تقابلني، ما يمكن تكون بنت زي القمر كده. وفتح الرسالة عشان يشوف بقى مين اللي بعتتله ولقى انها من واحدة اسمها ماومو. هو بصراحة ما كانش يعرف الاسم، بس كانت كاتبة انها واحدة من وصفات الملكة جيوكو. وساعتها افتكر انا اصلا ما اديتش دبابيس لوصفات الملكة جيوكو غير واحدة بس. وفعلا افتكر وشها وافتكر قد ايه كانت حلوة، فوافق على طول يقابلها. بس اول ما شافها وهي جاية عليه كده بالنمش ومن غير مكياج هو اتخض جدا. وبعدين دخلوا في الموضوع وهي قالت له انا عايزة ازور بيتي. هو استغرب وقال لها هو انتي مش عارفة يعني ايه دبوس ولا ايه؟ قالت له عارفة طبعا، بس سمعت انه لو انت بقيت الكفيل بتاعي ممكن اخرج وازور بيتي لمدة قصيرة. بصلها باستغراب وقال لها يعني انتي جايباني انا جندي قوي زيي كل البنات بتحلم بكلمتين مني علشان تروحي تزوري بيتكم؟ يعني ولا حب ولا اعجاب ولا رومانسية؟ هو ده سبب دعوتك؟ بتخليني كمان اقطع مشوار علشان اسمع الكلام الفارغ ده؟ قالت له بس بص، انا مش طالبة منك حاجة ببلاش، انا كمان هديك حاجة حلوة مقابل الخدمة، هخليك تحضر حفلة كبيرة في بيت جينزور ومن غير ما تدفع ولا مليم. ماما بصت له بنظرة كلها ثقة وقالت له وعلشان تكمل المفاجأة انا كمان هخليك تشوف ال3 اميرات اللي الناس كلها ماشية تهتف باسمائهم وتقعد معاهم كمان شوية. بيهاكو قال لها هو انتي بتهزري؟ ده ليلة واحدة في بيت جينزور محتاجة مرتب سنة كاملة ومش هغطي مصاريفها كمان. قالت له شايف ال3 خطابات دول كفاية ودوني الحفلة دي من غير ما ادفع ولا مليم، ده غير انك هتشوف كمان الاميرات. هو كان لسه مش مصدق وقال لها مش ممكن، ده حتى الكبار اللي ليهم مناصب وشأن عالي ما يقدروش يقربوا من الاميرات دول، وانت جايه تقوليلي انك داخله بيتهم كده بالساهل؟ قالت له شكلك ناوي تصدعني لحد ما يجي واحد غيرك، بس معلش خليني اساعدك شويه. وسحبت من جيبها دبوسين تانيين وبيهاكوا لما شافهم وشه قلب الوان لانه على طول عرف ان الدبوسين دول تبع ناس من اصحاب المناصب التقيله جدا، ناس اعلى منه بمراحل. ساعتها بقى اتاكد ان كلام مامو كان كله صح وانه لو رفض يبقى بيضيع فرصه مش هتتكرر تاني في عمره كله. وفعلا استسلم ووافق على العرض من غير ما يناقش. بعد كده مامو رجعت القصر والوصفات كانوا طايرين بيها من الفرحه بيسقفوا ويهللوا ويقولوا برافو عليكي يا مامو، انتي طالعه مع جندي جامد جدا. بس هما كانوا مستغربين جدا هي ليه مش متوتره، ليه مش باينه عليها انها طايره من الفرحه زي باقي البنات. سالوها قابلتيه فين وعرفتيه منين؟ ردت بمنتهى البساطه عادي يا جماعه، قابلته بالصدفه في الحفله وخلصنا. بس الملكه جيوكو كانت واقفه من بعيد وبصت لها كده بنظره فيها استغراب، ومامو من ناحيتها كانت كلها حماس علشان تشوف جينشي وتشوف رد فعله على اللي بيحصل. اول ما جينشي عرف ان مامو طالعه مع جندي وشه قلب الوان كده، اصل هو عارف نفسه لازق لها في كل مشوار وكل طلعه، فكان لازم هي اللي تروح تقوله بنفسها. وفعلا
وفعلا راحت له وقالت له أنا طالعة مع راجل لوحدنا، ووش جينشي بقى يجيب ألوان. بس الملكة كانت قاعدة ومستنية اللحظة دي علشان تضحك من قلبها، وقالت له ما تقلقش يا جينجي، راحت معاه تزور أهلها بس كده متشغلش بالك. ورجعنا لبطلتنا اللي كانت راكبة العربية مع بيهاكو ووشه منور وعينيه بتلمع مش مصدق نفسه. الشارع اللي داخلين عليه في حي بيت جنزار بالنسبة له كان حلم، أصل أي جندي أو راجل في المملكة دي يتمنى حتى يعدي من جنب المكان ده. المهم وصلوا، وبيهاكو أول ما نزل عينه وقعت على الفخامة وألف سر، هو إحنا في قصر ولا البيت؟ أما ماومو كانت باصة ناحية ست عجوزة، أول ما شافتها جريت عليها بحماس وقالت ياه قد إيه ما شفتكيش، وحشتيني يا ست الكل. بس اللي حصل بعد كده محدش متوقعه. ست العجوزة أول ما قربت منها رفعتها برجليها، طيرتها حرفيا، وقالت لها انت هبلة، بقالك 10 شهور مختفية وتيجي تقوليلي وحشتيني؟ بيهاكو اتنفض وقال هي الست دي مالها ضربتها كده ليه؟ مامو قالت له اسكت خالص، دي مش أي حد، دي صاحبة بيت جنزار وجدتي بالتبني كده يعني، والخبطة دي مش هزار، دي كانت بتطلع سم من بطني، أصلي من أيام الحفلة وأنا حاسة إني متسممة. والست دي نينجا متنكرة في شكل عجوز، والست العجوزة كانت مركزة مع بيهاكو وقعدت تبصله كده من فوق لتحت، وقالت هو ده زبون غني ولا جاي ليه؟ شكله كده ابن ناس. ماما بصت لها وقالت لها يا ستي أبوس إيديكي اهدي متفضحناش، الكلام ده مينفعش يتقال قدامه. وبعدين بصت لبيهاكو وقالت له يلا ادخل علشان تشوف الأميرات. دخلوا جوه البيت ولا حاجة من اللي في بال بيهاكو حصلت. بيهاكو لما مشي العجوزة قالت لماومو يا بت بقالك 10 شهور مختفية وفوق كده ما بتسدديش الديون اللي عليكي، هو احنا ايه بنك؟ ماومو سكتت لحظة، طلعت شوية فلوس من جيبها وقالت ده نص مرتبي في الشهور اللي فاتت، كل قرش محوشه وجبتهولك. العجوزة مسكت الفلوس عدتهم كده بعينها وقالت دول ما يسددوش حتى نص ديونك، بس ماشي يا بت انتي بس كملي تجيبلنا رجالة أغنياء يشغلوا المكان ويجيبوا قرشين واحنا متفاهمين. وساعتها دماغ مامو طارت لجينشي وقالت في نفسها يا ترى ممكن يجي هنا ولا يقلب الدنيا علينا ويقفل بيت جنزار بحاله. لكن قبل ما تكمل سرحان العجوزة قالت لها ما تنسيش تروحي تشوفي أبوكي، روحيله قبل ما يخرج. وبالفعل بطلتنا مشيت في شوارع الحي، دخلت بيتهم القديم، وأول ما شافت أبوها حضنته وبعدين حكت له باختصار عن اللي حصل معاها في الفترة اللي فاتت. ولما جه الليل قالت له إنها لازم تدخل ترتاح، اليوم ده بهدلني ولسه راجعة على الشغل تاني. وأول ما دخلت ونامت أبوها قعد لحاله وسرح في الكلام اللي قالته القصر الإمبراطوري وهي بتشتغل فيه ده فعلا مشيئة القدر، وساب الجملة كده ووراها سر كبير، سر مش هيبان غير في الحلقات اللي جاية. واستنونا يا أبطال في الجزء الجديد من الحكاية. لو لسه ما اشتركتش دوس سبسكرايب وفعل الجرس علشان تبقوا دايما معانا. يلا سلام.